كل يوم بسأل نفسي ليه الدنيا معقدة؟ ليه كل حاجة فيها حسبة وبرهان؟ ليه مش زي ما احنا كنا فاكرين واحنا صغيرين؟ لما كنا بنشوف الدنيا بلونها الأبيض بس من غير أي حسابات، كنا بنضحك من قلبنا، بنجري في الشوارع من غير ما نفكر في بكرة، بنصدق اللي بيتقال لينا من غير ما ندقق، بنحب بسرعة وبرضه بنزعل بسرعة وبنتراضى برضه بسرعة. كبرنا للأسف واكتشفنا إن الدنيا مش بنفس البساطة اللي كانت جوانا، وإن الحياة ديت معقدة بشكل كبير جدا، وإن اللي كان بيقول لنا زمان لما تكبر هتفهم كانت حقيقة فعلا. بس برضك السؤال اللي أنا بسأله لنفسي على طول، ليه الدنيا مش بسيطة؟ زمان الواحد لما كان بيضحك في وشنا كنا بنفتكره بيحبنا، كنا بنقول ده بيحبنا، ولو حد زعل مننا يبقى احنا اللي غلطنا ولازم نروح نصالحه. ما كناش نعرف ان في ناس بتضحك في وشنا عشان مصلحتنا، وان في ناس ممكن تزعل منك من غير سبب لمجرد انك ناجح او لانك مش ماشي على هواه. الدنيا ماشية بمبدأ المصالح، كل واحد بيدور على اللي يكسبه حتى لو على حساب غيره، وده يمكن اكتر حاجة خلتها معقدة، لان المشاعر بقى جواها حسابات والقرارات لازم تتحسب بالميزان. فاكر أول حد قالك أنت كبرت خلاص ولازم تتحمل المسؤولية؟ كانت الجملة ديت بالنسبة لي أنا ساعتها غريبة، عشان أنا شايف نفسي لسه طفل. بس ساعتها اكتشفت إن أنا بقى عليا توقعات لازم أعملها، لازم أكون شاطر في المدرسة وبعدين أبقى شاطر في الشغل، ولازم تكون محترم في المجتمع، ولازم تتجوز في وقت معين، ولازم تكون أسرة، ولازم تنجح وتحقق كل حاجة في حياتك. والحقيقة إن كل التوقعات دي بتخلي الدنيا تقيلة، لأنك بتحس إنك لازم تكون إنسان تاني حتى لو مش ده اللي جواك. زمان كنا بنشوف الناس طيبين بالفطرة وبنصدق كل كلمة بيقولوها وبنثق في كل الناس من غير تفكير، وبعدين الدنيا علمتنا إن مش كل حاجة بتتقال بتبقى ديت الحقيقة، ومش كل اللي بيقرب منك بيحبك. في ناس بتستغل طيبتك وفي ناس بتجرحك مع إنك كويس معاها، وده اللي خلى الدنيا صعبة، لأنك بقيت مضطر تحط حدود وتفكر 1000 مرة قبل ما تثق في حد. احنا كمان يا ابو حميد اتغيرنا، بس الدنيا هي اللي اتغيرت. الحاجات اللي كانت بتبسطنا زمان بقت عادية، الناس اللي كنا بنحبهم زمان بقوا مجرد ذكريات. ورغم كل اللي انا قلته لك ده، ان في جزء جوانا لسه بيحاول يعيش ببساطة، لسه بندور على الحاجات اللي تفرحنا، لسه بنحاول نلاقي ناس شبهنا. يمكن الحل اللي احنا ما نغيرش الدنيا، الحل اللي احنا نحافظ على الحتة البريئة اللي جوانا، نحب حتى لو اتوجعنا، نحلم حتى لو وقعنا كتير. احنا جوانا لسه حاجات كتير حلوة، حاجات ممكن تخلي الدنيا كويسة، بس لو قدرنا نحافظ على الحاجات دي